السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال؟ الحمد لله بخير وأنت؟ الحمد لله بخير. اسمي شفرة. ما اسمك؟ اسمي شفاة. ما اسم النبي صلى الله عليه وسلم؟ محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. ما اسم أبيه؟ عبد الله رضي الله عنه. ما اسم أمه؟ آمنة بيبي رضي الله عنها. أين ولد؟ بمكة. متى ولد؟ يوم الاثنين الثاني عشر من ربيع الأول. كم عمره؟ 63 سنة. ما شاء الله بارك الله فيك. إلى اللقاء. مع السلامة. السلام عليكم. Shukran Jazila. Next, I would like to call Shiza Fatima from UZQB for Quran recitation.